ليش احمل هوية وانا في دولتي؟ ها؟ ليش احمل هوية وانا في دولتي؟ لعند ويش عامل هوية لعند؟ ايه؟ عامل هوية لويش؟ الهوية؟ لما بدي اطلع برا، لما بدي اطلع برا. وين برا؟ يعني برا فلسطين باخذ هويتي، باخذ جواز سفري. شرطي ما عندكم؟ شرطي فلسطيني بعطيه اياها بكل المحبة والاحترام، بس انا الجيش مش لا، الجيش مش لا، الجيش انت ممنوع تاخذ هويتي. بالله؟ لانه انا على الارض، على ارضي حكيتها. انا بقدر اطلع على اسرائيل واقول لك اعطينا هويتك؟ لعد كيف نحن انت في اسرائيل بتحمل هويتك؟ السنة هون. انت بتحمل هويتك، انت بتحمل هويتك في اسرائيل؟ انا احمل هويتي بكل محل، بفوت على الحمام باخذها معي. يمكن انت عشان عسكري، بس احنا لا، احنا صحافة معروفين. هسه احنا وين؟ احنا وين؟ انا جيش وين؟ انت وين؟ انت في ارض فلسطين. في ارض فلسطينية، في ارض فلسطينية. طيب انت في ارض فلسطينية، وانت بتعرف هذا الحكي. بدي بروح. لا لا لا، انا وين ما بدي بروح. انت على ارض فلسطينية، انا بدي اقول لك انت شو بتعمل هان. انا اللي بدي احكي لك انت شو بتعمل هان.